عليكم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم طالعين على البحر طشة، ناخدكم معايا واورجيكم الطبيعة والبحر وكل شيء. حبايب قلبي خليكم مع المقطع ومشاهدة ممتعة. هين يا اخوان الطبيعة بده يقعد روقان يعني حبايب قلبي والله ايش روقان قاعدة طبيعة ورا طبيعة وإيش. انا وصلنا يعني والله كم من متر بس على البحر. انا بحر يونس طبيعة برضه. انا وصلنا يا اخوان. هاي البحر، هاي يا اخوان البحر، شايفين كيف محلاه؟ ايوه هاي شايفين محلاه البحر كويس حلو للسباحة يعني. هيك بنكون روحنا من البحر. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معي. الحين احنا هالبيت اورجيكم يعني الطبيعة كلها واحنا مروحين. اورجيكم كل جولة يعني من حد ما جيت انا يعني صورت من يعني اول اشي يعني من اول ما جينا على البحر، بس لقيت انا صوركم كل مكان. خليكم مع المقطع مشاهدة. اللي بقول يعني وين رسمة وبراء يعني عشان هم ساكنين بالدير وانا جاي هين يعني احنا ساكنين هين وهدول يعني هين لو قراب يعني لو جبتهم معي يعني اللي بس. خليكم مع الفيديو مشاهدة.
بهيك بنكون خلصنا الفلوق تبعنا. ان شاء الله تكونوا اليوم انبسطتوا معي بالفلوق طشيتها حبايب قلبي. ان شاء الله تكونوا انبسطتوا بالفيديو. لا تنسوا نعملكم الاشتراك عشان نصير نستمر اول باول. حبايب قلبي سلام.